سلام l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مسجد الامير عبد القادر من اكبر المساجد الموجودة في الجزائر، وله هندسة معمارية فريدة من نوعها. في الناس تختلف المبادئ والقيم، في الناس تختلف المبادئ والقيم، فمضيع ومفرط ومن التزم، بل حافظين على شرائع ربهم، لهم الكرامة قد سمت بهم الهمم، من طبق الشرع العزيز فإنه عبد يلوذ بربه وبه اعتصم، عرفوا السعادة في الذي حفظوا به. هذه المدرسة القرآنية، وهذا المايدة تاع النساء، المدخل الخاص بالنساء. أنا لازمني نروح مانا وندخل في تاع الرجال، ولا ندخل على الباب هذا ونقطع في نص المسجد. أنا يا نروح منا، يلا معنا منا. مائدة المسجد. المكان اللي تحطوا فيه صبابطكم راهو كبير بزاف، لهذا انتبهوا لل numéro اللي تحطوا فيه صبابطكم. كيما انا نحط في 15. السلام عليكم. شوف شوف شوف، شوف شوف، الله يبارك، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك ويزيد. شوف القبة، شوف القبة. إني أسألك عاقبة المتقين من عبادك، وأسألك القناعة برزقك والرضا بحكمك. المهم يا الإخوان، المعلومة اللهم إني أسألك القيام بحجتك والمغاربة والاعتبار اللي داروا بآياتك. النقوش هادو تاع الجبس، وهذه هاي النقوش هذه الجميلة شاركوا فيها المصريين والمغاربة والجزائريين طبعا في التشييد تاعو في وقت هواري بومدين. هذا واش عندي معلومات الى حد الساعة. المهم صلينا في هذا المسجد الجميل، وكما نقولوها مرحبا بكم من اي ولاية تصليوا هنايا. من مسجد الامير عبد القادر قسنطينة، احلى تحية الى احلى متابعين. تابعني لا تبخل، والسلام عليكم.